يا رب العالمين. صل على طه الأمين في كل وقت وحين. املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على هذا الدين. الله الله واغفر لي والمؤمنين. الله الله حسبي ربي جل الله. الله الله ما في قلبي غير الله. الله الله نور محمد صلى الله. الله الله لا إله إلا الله. Allah. Thank you so much.